نحيدو. انا غادي نطلب من الهاك نيوز باش غادي يحيد داكشي كلشي اللي عنده في المنتدى. وانا براسي انا راني كندخل القناة ديالو، انا غنحيد كلشي، لا ديالك ولا ديال مولات الكلاب ولا الشمكار بنيني ولا كلشي غادي نحيد. غادي خوا سميتو غادي نعطيكم 24 ساعة صافي، طفيو علينا هذا الغضب، سيروا الله يسهل عليكم، الله يعاونكم، الله يعطيكم معامن. ياك بغيتو على المداقه والمسابه، انا بغيت لكم كندعى معكم وكنقول لكم الله يعطيكم معامن، واخا راه نتوما راه نايضه لكم، ولكن نتوما باغيين غير الهاك نيوز وملك. حنا غنحيدو كلشي وعندكم 24 ساعة ديال الوقت باش حتى نتوما غادي تحيدوا اي حاجة حاطينها علينا، وسيروا الله يسهل لكم. خلينا حنا سيدي غير متابعين، عين نتفرجوا فيكم صافي، ما تجبدونا ما نجبدوكم، ما توصلوا لينا ما والو. الفراجه راه انا راه نتفرج ونكذب، انا راه نتفرج انا. الله يعاوننا ويعاونكم. غنرجع سميرة وايه بايطاليا. سميرة وايه بايطاليا، علاش كتشعل فيك العافية؟ وعلاش اختي انا شبيني وبينك اختي، علاش كتشعل فيك النار ملي كتلقيني طلعت لعند الهاك نيوز في المنصة؟ علاش؟ واش انايا سميرة وايه بايطاليا، واش انايا انا ملي غادي نكون نتخاصم انايا والهاك ونتفرق انايا والهاك غادي نجي لعندك؟ jamais غنجي لعندك، عمري غنجي لعندك وعمرك غتكوني صاحبتي. وكوني متاكدة بان الهاك نيوز بيا ولا بلا بيا راه غادي يعيش حياته، انا في حياته ماشي انا في حياته، راه هو يا غادي يعيش عادي جدا، راه ما كيستافد منه حتى حاجة وما كنعطيه حتى شي حاجة. لكن هذا هو الهدف ديالك، غير انا وهذا السيد ما نكونوش بعضياتنا، راه بحال بحال، بقيت معاه ولا مشيت في حالاتي خرجت من حياته، راه بحال بحال، راه حتى حاجة ما غتغير. راه الهاك نيوز راه غيبقى هو هو، راه فهمتي، انا ما كندير ليه حتى شي حاجة. واخا نتيا ما عنديش زعما انايا علاش دابا غادي انايا نبدا نقول لك هاد الهضرة ونبدا نبرر لك ونبرك، لانك انت بالنسبة ليا حتى شي حاجة. مادام وصلتي لولدي وحطيتي التصاور ديال ولدي وهزيتي التصاور ديال حمزة ودرتي من ال live ديالي ودرتي فيديوهات وفرقتيهم على القنوات، عمرك سميرة غادي نشوفك حتى ديك الشوفه ديال الشفقة. انت واي واحد قال كلمة واحدة في ولدي وحط تصويره ديال ولدي. الله يحفظك اختي العبديه. شوفي العبديه راه سلمات عليك، شوف تقول لك. الله يحفظك اختي العبديه، الله يعزك، بارك الله فيك. مرحبا مرحبا، راه دخلت القناة ديالك والله. شوفي راه خلات لك.